بيحبوه علشان هو غالي جدا. فوت الفول ده لازم اجيب منه. يا عرقسوس شتا وخمير، حبيبي بموت فيه. ده بقى لما ناخده ونطحنه مع بقيه الحاجات. زمان قبل ما يبقى فيه سوبر ماركت كان في عندنا بقال، وكان عندنا جزار، وكان عندنا فرارجي، وكان عندنا عطار. والعطار ده هو المكان اللي بنشتري منه حاجات كتيره جدا، زي البهارات، زي البقول، زي الحبوب، زي التمر، زي مكسرات ويميش رمضان. تعالوا معايا في رحله لمحل عطاره مشهور جدا وقديم جدا. ما بنحسش برمضان الا لما نلاقي التلاجتين دول، التمر واليميش. هم دول المكونين اللي احنا بنيجي دايما في رمضان علشان نبقى عايزين نجيبهم. طب نجيب ايه وما نجيبش ايه؟ طبعا احنا عارفين دلوقتي عايزين، الاسعار غليت، فعايزين نجيب حاجه تبقى معقوله وتبقى في متناول ايدينا. ايه اللي ممكن نجيبه؟ تعالوا نشوف بالنسبه للتمر هنا ايه اللي ممكن نجيبه في التمر. عندنا هنا انواع تمر كتيره جدا، في التمر المستورد السعودي وفي التمر المصري. والتمر المصري هنا في عندي نوعين حلوين جدا، المشدول وانا بحبه جدا، ده بالنسبه لي التمر المفضل عشان الواحده لوحدها كده بتبقى مليانه وعمرانه، هوريكم دلوقتي. وفي كمان التمر اللي هو النصف جاف اللي بالنوى ده، النصف جاف ده هايل برده للناس اللي تحب تفطر على تمريتين 3 حلوين جدا. ده بقى التمر الجاف. والتمر الجاف هنا عندنا كذا نوع، انتوا شايفين هنا في مجموعه كبيره، في الفاتح وفي الغامق وفي الغالي وفي الرخيص. الغالي ده اسمه سكوتي على فكره، وكل دول منشأهم تقريبا من اسوان، بيختلفوا طبعا حسب النخله اللي جايه منها. البلح ده ما نقدرش ناكله زي ما هو كده، لازم يتبل مع الخشاف مع المشمشيه والتين علشان ناكله خشاف. مين بقى لسه بياكل خشاف؟ انا عايزه اعرف انتوا في حد منكم لسه بياكل خشاف ولا بطلتوا؟ اعتقد كل الاجيال الجديده دي متهيألي ما بقتش تعرف الخشاف خلاص. بس معلومه كده سريعه، الخشاف هو مجموعه من الحاجات الجافه زي المشمش والتين والقراصيه والبلح، كل دول بيتنقعوا في ميه. انا احيانا كمان بحط عصير برتقال ومثلا عود قرفه، ونسيبهم بقى كمان من الصبح لحد قبل الفطار على طول، ويتحط لهم بقى شويه مكسرات كده ويتاكلوا بعد الفطار بالهنا والشفا. وهنا المشمش اهي والقراصيه، وفي كمان عندنا التين. عجبني قوي لون التين، حبيت اوريه لكم. بصوا التين وجماله حلو ازاي، شايفين كأن في حد قاعد يقشر تينيه تينيه، بصوا جماله يهبل. وفي طبعا عندنا المكسرات اللي لا غنى عنها في رمضان. تعالوا اقول لكم بقى على خلطه كده سحريه تعملوها علشان تجيبوا شويه مكسرات حلوين تتغلبوا بيهم على الحاجات اللي غاليه شويه، وتعملوا خلطه لذيذه علشان رمضان. هقول لكم هنحط ايه بقى. هنحط سوداني الاول، القوام الاساسي او 50% من الخلطه بتاعه المكسرات بتاعتك تبقى سوداني بدرجه اقل عين الجمل. هناخد كمان زبيب، وهناخد بقى كمان جوز هند. في نوعين من الجوز الهند، في جوز الهند اللي هو كبير شويه اللي بيسموه الضفر، مش بحب التسميه دي خالص. المنظر ده بيستخدم اكتر عشان نعمل ديكور، ننطره فوق حاجه من فوق فيبان، يبقى شكله باين وشكله واضح. وفي الناعم اللي احنا هنا اهو هناخد منه. في كمان جوز الهند ده اللي هو بيسموه جوز الهند الشعر، وده برضو علشان يتحط على وش الحلويات من فوق، زي ما انتم شايفين كده طويل كده عامل زي المكرونه كده. طيب البندق بقى، انصحك نصيحه، بلاش تاخدي البندق اللي هو الني والمتقشر ده، حاولي تجيبي البندق اللي هو متحمص ومقشر خالص وابيض ده عشان يسهل عليكي وقت ومجهود، لان تقشير البندق ده عمليه سخيفه جدا جدا. ريحه السحلب تجنن، سحلب اصلي ده صح؟ رائع، ريحته رائعه رائعه الجمال، احلى كتير من اللي بتجيبوه من السوبر ماركت متعلب ما انتوش عارفين ده مليان ايه. برضو هتلاقوا هنا في عرق سوس وخروب والدوم، غير كمان الكركديه اللي موجود بره في الشوال اللي جاي من اسوان على طول. وفي برضو سوبيا وفي خروب، وانا بنصحكم بالخروب اللي هو القطع المكسره ده، احلى كتير لما تيجوا تكرملوها كده على النار مع السكر، يدوكوا طعم في منتهى الجمال. انا ما بحبش اللي اجيب اللي بالبودره، البودره مش قوي، لكن الخروب المكسر ده هايل. حاجه من الحاجات اللي بشجعكم جدا تجيبوها من العطار هي البقول. البقول طبعا زي العدس، والعدس بجبه، والفول المدشوش، وعندكم كمان الحمص، وعندكم كمان الترمس، وعندكم ذره الفشار. بصوا خيرات ربنا كتيره. من احلى حاجه ان انتوا تجيبوا هنا الحاجات اللي انتوا عايزينها وعلى قدكم. يعني مثلا في رمضان هتعملوا مثلا مرتين 3 كشري، هتعملوا مرتين 3 شوربه عدس، فلازم يكون عندكم عدس. ده اكيد ممكن ناخده من هنا ارخص واوفر من اللي هتجيبيه من السوبر ماركت، لان السوبر ماركت هيبيعها لك كيس متعبي ومتغلف وهيبقى بالكتير قوي نص كيلو، لكن هنا تقدري تجيبي اللي انت عايزاه. كمان هنا الفول، تعالوا بصوا الفول حلو ازاي،
فاكرين لما اتكلمنا في السوبر ماركت وقلنا ان الفول، انا بحب الفولايه تبقى بيضه وحلوه كده، مش دايما بتلاقوها، لكن بصوا الفول هنا جميل ازاي، بصوا الحبايه حلوه وكبيره وبيضه ازاي، ده احلى، تطلع احلى فول مدمس في الدنيا. من الحاجات اللي لقيتها فاصوليا حمراء، وفاصوليا حمراء جافه دي مش بلاقيها كتير الحقيقه، كنت بجيب المعلبات، لكن لو في جافه وبالمنظر ده لا طبعا لازم اشتري. ممكن توزن لي دول؟ من الحاجات اللي برضه هشتريها، هشتري الفول، بصراحه مش قادره افوت الفول ده، لازم اجيب منه. يلا بينا ندخل لعالم البهارات. انا شخصيا هنا حاسه ان انا كاني مثلا في ديزني لاند، عارفين لما العيال الصغيره تدخل محلات اللعب او محلات الالعاب، انا بالنسبه لي هنا مكان البهارات ده يعتبر بالنسبه لي زي ما يكون ان انا في محل لعب، انا عايزه اخد من كل فيلم اغنيه. بس خلوني اقول لكم ايه الحاجات اللي تجيبوها وايه الخلطات اللي ممكن تعملوها علشان تطلعوا بيها ببهارات حلوه. هتلاقوا مثلا لو احنا عايزين نقول السبع بهارات، هنحتاج ايه عشان نعمل السبع بهارات؟ تعالوا. من الحاجات المهمه الكبابه الصيني، الكبابه الصيني او الكبابه الحصى، او بيسموها كمان الخليج او دول الشام بيسموها بهار حلو. بهار حلو ده مكون رئيسي في البهارات السبعه، فلازم اجيب منه. دي حاجه. الحبهان، الحبهان هنا بصوا لونه وريحته تجنن، الحبهان مهم جدا علشان البهارات وخصوصا البهارات السبعه. القرنفل العيدان برضو مكون مهم جدا، وانا بحب القرنفل كمان، اجيبه مطحون او اطحنه في البيت واخلي عندي شويه منهم يكونوا سلام. ليه؟ بعمل بيهم ايه؟ لما اعمل كبسه، لما اعمل برياني، بحتاج ان انا استخدم البهارات كامله زي ما هي. فين القرفه؟ برضو عايزين نشوف القرفه، عشان القرفه برضو من الحاجات المهمه اللي لازم يكون عندي قرفه عيدان في البيت، لازم تكون عندي قرفه عيدان في البيت غير القرفه اللي بجيبها مطحونه او بطحنها في البيت بعد ما اكسرها. طبعا القرفه دي بستعملها في حاجات كتيره جدا، يعني مثلا احيانا كتيره بحب انكه الشربات بالقرفه، يعني ما احطش فانيليا، احط عود قرفه. احب احط جدا القرفه في بهارات الكبسه زي ما بقول لكم، احط قرفه واحط قرنفل واحط حبهان عشان اعمل الرز بتاع الكبسه، فلازم يكون عندي قرفه عيدان. في منها مطحون مش كده يا عبد الوهاب؟ تمام، هناخد برده من المطحون وهناخد قرفه عيدان. يتبقى ايه بقى بالنسبه للبهارات السبعه؟ يتبقى المستكه وجوز الطيب، هو للاسف مش موجود مستكه، بس جوز الطيب بيتحط منها يا دوبك شعره صغيره مش كتير، حاجه صغيره بس كده اهو. طيب لو عايزين نعمل بهارات فراخ، بهارات الفراخ عندك الكمون وعندك الكزبره وعندك البابريكا، ولازم يكون في كمان بصل وتوم بودره. والحاجات دي انا عارفه ان في ناس كتيره ما بتقدرش تطحن في البيت او ما عندهاش وقت، يستحسن ان هو يجيب مطحون جاهز، وده ممكن نعمل كده برده هنا في العطار، نقدر نعمل الخلطه اللي احنا عايزينها، ناخد من هنا شويه ومن هنا شويه ومن هنا شويه، وفي البيت نعمل الخلطات اللي احنا عايزينها. جوز الطيب اهي، وبتتجاب زي ما هي كده، يعني بنجيب واحده بس، كفايه علينا نجيب واحده بس، وبالمبشره الصغنطوطه نبشر يا دوبك الحبه اللي احنا عايزينهم، مش محتاجه تجيبي اكتر من دي بس. اللوم الحامض من البهارات المهمه، واللوم الحامض يعني ايه؟ يعني ليمون مجفف، وعايزه اقول لكم بقى ان ده من اكتر الحاجات اللي بتدي نكهه، وخصوصا للكبسه، للبرياني، كمان لاي وصفات للفراخ. انا بحب اطحن في بهارات الفراخ نص لومي حامض، مش قادره اقول لكم ريحته بتبقى عامله ازاي، وبيدي مزازه وطعامه في الاكل تحفه. برضو من الحاجات اللي ممكن تجيبي منها 2 بالكتير قوي 3، مش لازم تكتري منه. من اغلى الحاجات اللي تلاقوها عند العطار الزعفران، والزعفران لان هو جاي من ايران بيبقى ونادر كده وتقيل في نفسه، فتلاقوه غالي جدا جدا. الجرام الواحد ب 125، والحقيقه انا اتعلمت من والدتي ان انا ما اجيبش اكتر من جرام، انا مش محتاجه اكتر من كده. الحبه دول كفايه جدا. عارفين الحبه دول بقى ممكن نعمل بيهم ايه؟ هقول لك. انت تاخدي الحبه دول وعلى نار هاديه كده اهو في طاسه، تحمصيهم شويه، حمصي مع حبه ملح صغيرين، واقعدي بقى ادعكي فيهم لحد لما تحوليهم لبودره. طرف السكينه من البودره دي يكفي لك انك تعملي حاجه رهيبه من اللون الجميل والطعم الجميل لاطباق بقى الرز او للفراخ، حاجه رهيبه، مع كمان واطباق السمك كمان. ما تلخبطكوش بقى زعفران من العصفر، العصفر ده بقى اللي هو الاصفر ده اللي بنستعمله علشان نخلل بيه ايه؟ الليمون، او نحطه كمان مع الزيتون المخلل، لكن ده مختلف تماما، وده مصري، وده بيدينا لون وبيدينا ريحه، لكن ملوش علاقه بالزعفران، اوعوا تلخبطوا. ورق اللوري بقى ده حبيبي بموت فيه، بيسموه كمان الرند. واللوري ده بقى يعني بيسموه ايه؟ الجوكر، استعمليه في كل حاجه وحطيه في كل حاجه، ارميه وانت بتسلقي فرخه، ارميه مع الرز، انا بحط لوري مع الرز على طول، مش قادره اقول لك بيطلع ريحته في منتهى الجمال ازاي. وطبعا لما يتطحن ده بقى بيدخل مع بهارات بقى الفراخ، بيدخل مع بهارات البرياني،
بيدخل مع بهارات الكبسه، فده من الحاجات الحلوه اللي بحبها. وبحب كمان لما اجيب من العطار انقي الورقه الكبيره الحلوه كده دي، عشان هي دي بتبقى مش بحب المكسر بصراحه، بس ده الله يجنن. عايزه بقى تتبيله مختلفه لصينيه البطاطس يحلفوا بيها الناس، في الخلنجان. جذر الخلنجان ده بينقل صينيه البطاطس لحته تانية خالص خالص، وكمان ممكن كمان يدخل في بهارات الكبسه، بس هو مع صينيه البطاطس حاجه رهيبه. البابريكا بقى من البهارات المفضله عندي بصراحه، انا بحطها في كل حاجه واي حاجه، عارفين يعني انا بعشقها عشان ريحتها المميزه جدا جدا وطعمها الحلو. وفي نوع تاني من البابريكا اللي هو البابريكا المدخنه، اللي هي دي بتدخل في تتبيلات المشاوي. يعني الشيش طاووق، عايزين تعملوا بهارات حلوه للشيش طاووق، هقول لكم على بهارات حلوه للشيش طاووق. عشان تعملوا بقى شيش طاووق زي المحلات بالظبط زي المطاعم، هقول لكم على خلطه سريه. هتحطوا ايه بقى؟ هتحطوا كمون، هتحطوا كزبره، هتحطوا بابريكا، هتحطوا حبهان مطحون، قرفه، وبعدين كل الخلطه دي بتاعت البهارات هتحطوها على لبن رايب، على مستردة، على خل، ليمون، توم، طماطم، وهتحطوا كمان فلفل اخضر. معاكم بقى الفراخ سواء اي قطعيه انتوا عايزينها في الخلطه دي وبيتوها فيها، ودوقوا بقى احلى شيش طاووق في الدنيا. بفتكر نفسي ان انا لما بجيب الجنزبيل الفريش واطحنه واستخدمه في حاجه ان انا عملت حاجه قويه جدا، بينما بقى الجنزبيل ده حاجه تانية خالص. بصوا ده الجنزبيل الحصى، وريحته بقى مركزه بشكل حاجه رهيبه، يعني انا ما شفتش كده، ريحه تجنن. يعني الواحد يجيب من دول ويطحنه، مش كده يا عبد الوهاب؟ تمام صح. كده الجنزبيل الفريش وبيتجفف بيبقى على شكل، يعني ده الفريش ومتجفف، بس ده بقى بيخلي النكهه بتاعته متركزه اضعاف الفريش. تمام. ده بقى لما ناخده ونطحنه مع بقيه الحاجات يدينا. ممكن نحط مع كده مع الاكل على طول مجموعه بهارات الكبسه والحصى. يتغلي في البهارات بتاعه الرز بتاعه الكبسه. يعني ممكن تحطوا واحد من دول مع عود القرفه، مع عود القرنفل، مع اللومي الحامض، مع الخلنجان، وانتوا بتغلوا اللحمه بتاعه الكبسه مثلا، هيدي ريحه وطعم غير طبيعي. صديقي الصدوق الزعتر. بصوا انا ممكن يكون ما عنديش لبن في البيت، ما عنديش عيش، لكن الا الزعتر. حسين يزعل مني جدا لان حسين حبه في الزعتر غير طبيعي. حسين يعمل سندوتش الجبنه عليه طماطم وزعتر كده، هو بالنسبه له ملك الدنيا وما فيها. فانا لازم يكون عندي زعتر في البيت، زعتر ناشف لازم ضروري. تعالوا بقى اوريكم على حاجه تانية حلوه جدا. تعالوا بقى شوفوا في هنا ايه. في هنا الكركم الحصى. والكركم الحصى ده من احلى الحاجات، وطبعا شوفوا الواحده لوحدها دي ممكن لما تطحن تدينا قد ايه كميه، ده غير ان هي ريحتها حلوه. الكركم من اكتر الحاجات اللي هي مضاده للالتهابات. اي حد بيبقى عنده بيجيله التهابات كتيره او بيجيله مثلا روماتيزم او وجع في المفاصل في الشتاء، الكركم ده مهم جدا. تقدروا تعملوا تحطوه في العصير مع عصير شويه برتقال مع جنزبيل، تعملوا عصير حلو جدا للشتاء في منتهى الجمال، وبرده ده ينفع لرمضان. الكركم بقى ده انا لما باجي اعمل رز اصفر في البيت لازم يكون عندي كركم، شويه بصل على شويه كركم على شويه كاري، ولو عندنا شويه زعفران صغنطتين، وكده نعمل احلى رز اصفر في الدنيا يمشي في العزومات في منتهى الجمال. واحد من الاعشاب الاساسيه اللي لازم يكون عندي موجود في البيت هو الروزماري. والروزماري ده ما بستغناش عنه في اي طبخه فراخ، لازم يكون عندي روزماري. بصوا يا جماعه في حاجات كده اساسيه، زعتر، روزماري، من الحاجات اللي لازم تكون موجوده عندك. تتبيله هايله بالروزماري، هتحطي زبادي، هتحطي توم، هتحطي ليمون، وهتحطي روزماري، وهتحطي كمان شويه من بهارات الفراخ اللي احنا قلنا عليه، كمون وكزبره وتوم بودره وبصل بودره والبابريكا والزعتر. دي تتبيله لازم تكون عندك. هتطحني الكلام ده كله وتحطيه مع الروزماري ومع الزبادي، تعملي احلى تتبيله لاحلى فراخ في الفرن. حاجه من الحاجات اللي مش هتلاقوها الا عند العطار هو الكرفس الورق المطحون. كرفس الورق المطحون ده له وظيفه مهمه جدا هقول لكم عليها، تقدروا تستخدموه علشان تعملوا منه بديل للمرقه، بس يكون في البيت. يعني ايه بديل للمرقه؟ في بهارات كده معينه لو انت عايز تعملي مرقه في البيت فلازم تكون عندك بهارات معينه، زي البصل البودره، الثوم البودره، الكرفس، البابريكا، الحبهان، هيكون عندك كمان كزبره وعندك زعتر وعندك ثوم بودره، ولازم يبقى فيه شويه سكر، ده غير الملح. الخلطه دي تقدري تعملي منها مرقه طبيعيه جدا في البيت، ودي تنفعك جدا علشان رمضان ان شاء الله. فالكرفس الورق ده مهم قوي قوي، ومش هتلاقيه الا هنا على فكره. زر الورد بقى ده من البهارات الاساسيه في مكونات الكبسه. بس انا هقول لكم على حاجه، انا يوم ما اتجوزت عملت لي والدتي اكياس صغيره من
زر الورد وحطيتها لي في الدولاب قد كده، كانت ريحه الدولاب حاجه ثانيه خالص. برده تاخدوه وتطحنوه مع بهارات الكبسه. الكلام ده كله موجود هنا مطحون، فانت برده مش لازم تجيبي الحاجات السليمه الا لو محتاجاها علشان الكبسه او البرياني، لكن انت ممكن تجيبي البهارات هنا مطحونه عادي جدا جدا وتعملي الميكسات والخلطات اللي انت عايزاها. من الحاجات اللي موجوده برده هنا هتلاقوا عندكم الفانيليا، هتلاقوا عندكم الشاي الاخضر، هتلاقوا عندكم الجنزبيل، اليانسون، كل الاعشاب اللي هي كشاي علشان تعملوها شاي. فدي برده حاجات اللي لازم تلاقوها عند العطار. والعطاره ما بقتش مقتصره بس على الحاجات القديمه اللي الناس بتتعامل بيها، لا كمان دلوقتي بقى يبقى فيه جديد. الجديد ايه؟ الجديد ان بدا يبقى فيه انواع مختلفه من الدقيق، زي ما الناس اللي بيبقى عندهم حساسيات ما بيقدروش ياخدوا الدقيق القمح العادي، بقى فيه دلوقتي انواع مختلفه من الدقيق وهتلاقيها عند العطار. يعني هتلاقي دقيق جوز الهند، هتلاقي دقيق السمسم، وهتلاقي دقيق اللوز. ودي حاجات مهمه جدا للناس اللي بتعاني من الحساسيه، لما تلاقي الحاجات دي تقدر تعمل بيها العيش اللي هم عايزينه او الكيك، او تدخل في اي حاجه من الحاجات اللي الناس بتاكلها علشان تتفادى الدقيق. كمان هنلاقي الكينوا اللي هي الثلاث الوان دي اللي بتلاقوها في السوبر ماركت متعلبه ومتغلفه وجايه مستورده وبشيء وشويات، هتلاقوها كمان عندنا في العطاره هنا اهو موجوده ومتوفره. فيعني هتلاقوا ان العطاره دي ما عادتش حاجه قديمه زي زمان، بالعكس بقت متطوره ومتجدده. من الحاجات اللي انا كبرت اسمعها في شوارع القاهره يا عرقسوس شفا وخمير، كنت بسمع كده راجل وماسك حاجه وعمال الصاجات وصوت الصاجات المميز، والناس بتاخد منه وهو بيصب بحاجه طويله عريضه كده. وطبعا العرقسوس عشان يتعمل عايز تخمير وعايز قصه طويله. دلوقتي بقى في عرقسوس سريع التحضير، شويه 20 جرام كده اهو موجودين جوه، يتحطوا في لتر ونص ميه، يطلعوا بعد ساعه مشروب عرقسوس رائع علشان رمضان ان شاء الله. من الحاجات اللي بتلاقوها برضو بشيء وشويات في السوبر ماركت زبدة اللوز، الفول السوداني، زبدة البندق. من الحاجات دي بتبقى غالية جدا برضو، موجودة هنا في العطارة عادي جدا ولذيذة ولطيفة وعبوة حجمها حلو جدا جدا. وفي كمان دبس تمر، دبس التمر ده بيدخل في الحلويات برضو. تلاقوا حاجات كتيرة جدا جدا، زوروا بس انتم محل عطارة هتلاقوا حاجات كتيرة شيء وشويات. هتلاقوا الحاجات دي علشان تفيدكم في رمضان وتفيدكم في غير رمضان كمان. ما شاء الله الخير كتير وكل سنة وانتم طيبين. برضو من الحاجات اللي موجوده في العطاره ومهم جدا ان انتوا تشتروها منها الرز. وبرضو زي ما بقول لكم مش بس موجود فيه رز مصري، لا ده كمان فيه موجود دلوقتي الرز البني. الرز البني مهم للناس اللي بتعمل دايت وبتحافظ على وزنها. الرز البني اليافه عاليه جدا، ومن الحاجات كمان اللي بتبقى بتمتص ببطء في الامعاء، عشان كده بيبقوا بينصحوا بيه الناس كمان اللي عندهم سكر. فيه هتلاقوا رز بني وهتلاقوا غير الرز المصري كمان في رز بسمتي. الرز البسمتي اللي هو متوسط الحبه مش الرز الطويل، عارفين الرز البسمتي اللي هو الوسط كده، ده حلو برضو كمان ولونه حلو كمان ويبقى حلو في الاكل، وخصوصا في عزومات رمضان لو عايزين تعملوا حاجه مع رز بالخلطه مثلا. قمر الدين من الحاجات الاساسيه على الفطار الحقيقه مش قوي. انا بقالي سنتين كده العيال ما بطلوا يحبوا قمر الدين خالص، بقيت اجيب مره ولا مرتين بس، خصوصا لو كان عندي عزومه. بس معلومه كده صغيره تعرفوا ازاي قمر الدين انه حلو ولا مش حلو. هقول لكم، تاخدوا واحده قمر الدين كده وتفتحوها في الحته اللي هنا دي كده وتشموا. لو شميتوا ريحه مشمش صريحه كده وواضحه وقويه يبقى ده مشمش، وده فعلا قمر الدين اصلي وحلو. لو شميتوا كده الريحه ضعيفه شويه لا خلاص ما تجيبوهوش. فهاخد 2 بس كفايه، علشان احنا زي ما اتفقنا احنا بنشرب كركديه اكتر، وهنشرب ليمون برضو عشان ليمون كده وبرتقان تظبط عصاير كده علشان تدينا فيتامين سي. كنت بقى لقيت كنز هم بيخبوه علشان هو غالي جدا، ودي الفانيليا العيدان. فانيليا العيدان دي يا جماعه اللي هي الفانيليا الاصلي، هي ده اصل الفانيليا. دي بتبقى عباره عن عود. العود ده كده اهو لما نيجي ناخده ونفتح بالسكينه كده بالطول، وبعدين من جوه هتلاقوا حبوب صغنطوطه خالص. بطرف السكينه كده تاخدوا الحبوب دي كلها، والحبوب دي هي دي الفانيليا الاصلي. العود ما ترموهوش، الفانيليا بقى طبعا تستعملوها لاي حاجه. والعود ده تحطوه تنكهوا بيه السكر اللي بتستعملوه للحلويات، تنكهوا بيه مثلا الشربات. بس مش قادره اقول لكم العود لوحده الواحد بس ب50 جنيه، فيعني ده البرطمان ده ثروه لوحده كده. ودي كانت جولة سريعة في محل العطارة. شفنا ممكن نجيب ايه، حاجات كتيرة وحاجات جميلة، حاجات هتنفعنا في رمضان، من اول القبقول للبهارات لليميش ومكسرات رمضان للبلح. وفي كمان على فكرة كمان شفتوا في بخور برضو لو عايزين تعملوا خلطة بخور. يا رب تكون الجولة افادتكم، واروح انا بقى عشان احاسب على الحاجات اللي اشتريتها. كل سنة وانتم طيبين.